كيفاش تمشي مادام تستعمل في هاتف الجوال؟ ما تعرفش المخطيه ب 40 دينار تستعمل في هاتف الجوال مادام تلاقيها ساير. انا نستعمل في هاتف الجوال ولا قاعد تستعمل في هاتف الجوال؟ والله ما نعرف فيش، اول مرة يعني المرة الجاية ما عادش نستعمل. ما عندك شيء، ما عندكش ممنوعات، ما عندك حتى شيء في المال؟ عندي برشا خدمه، طبيعة الخدمه. باهي. طلبي تاك تعريف. مش عندي ولا ما عندي قسما بالله. هات carte grise، هات carte grise. فيش carte grise. carte grise مادام يلزمك ورقة باش. هاي خليته في الدار، جيت. نسيت carte grise نتاعك؟ كلمتني cliente قالت لي جاني، مشيت لها، هي ممنوعة البلاصة هذه ولا كيفاش؟ ما عندها لا بطاقة تعريف لا carte grise، حلت لنا المال مريقل. قصتك يا سامحني والله ديما. السيد هذايا متخرج، شارك في concours stop مرتين، طاح في dos d'âne مرتين عملوه، والسيد مازال كي يتخرج ومن بعد تجيني تقول لي انت لا لازم plaque. بالله زملاء عبرونا وجابونا كانوا موجودين في القاعة. معناها plaque كاملة نتاع stop. stop جديدة. عوضناها بالراجل هذا وما ريتهاش. هذا معناها السيد كامل هذا ما ريتوش. راجع بحذايا سيدي. راجع بحذايا. هذا كامل ما ريتوش. سلام تفضل سلام. تابع شكون؟ صعدوا الدورية الاخرى. شكون اللي بعد؟ عبد الشريف؟ شنو عينوك انت؟ تعينت dos d'âne؟ بعثوك لهنا باش تخدم dos d'âne هوني ولا بعثوك لل rond-point المقابل؟ سيدي كيفاش تو؟ ايوا مني تسمع. شنو مني تسمع؟ مريول كيف عم شطف كيفاش؟ كيف تاخذ مريول يقول لي تتعهد بعد dorénavant تولي تقبلهم هذوما وتحترم اشارات المرور والناس اللي تعبه هذه ولابسه المراول في الشموس باش الناس تحترم. معناها انت تو باش تدخل في القانون، علاش plaque وعلاش عباد؟ عبد كيفاش بيدخل فيه عبد. نخدم خدمتي خاطيك ولا تتعهد تو؟ تعهد تو للزملاء في القاعة انك تحترم الناس وتحترم البنيك جدد. تحترم السيد هذاك. باش نعديو لك سيدي. تفضل. هذه نحترم السيد اما مش plaque هذاك، نسيت. كيفاه plaque؟ لا هذه تو. تحكي هذه. هذاك عنده 4 شهور باللي تخرج. يتخرج plaque. مرة. لا plaque معناتها. essence ولا مازوت؟ ما فهمتش على ايه essence ولا مازوت؟ essence essence essence. اي قداش من زينة مدام؟ 5 ولا 4؟ عم نبدلهم بلايصهم من زوز tout de suite. ايش dos d'âne ايش؟ dos d'âne stop اخذ. باش تهبط معاك ال dos d'âne وال stop تبدلهم بلايصهم من القدام، حطهم معاك في ال rond-point dos d'âne و stop. التعيينات غلطه مش هنا، عندك 4 تفضل سيدي. اطلع dos d'âne القدام انت. نعم؟ واحدة عندي. نقرروا بين dos d'âne و stop، اجا dos d'âne. ولا تلعبوا gagnant، اجا هبط تفضل سيدي سامحني بالله، العب مع فروت زويز شكون يربح stop ولا انت. وشوفوا نهزوا gagnant واحد منهم. طلع dos d'âne ولا stop معاك؟ طلع dos d'âne stop طلع معاك dos d'âne، طلع dos d'âne تفضل هيك. مسكر هذا. dos d'âne بلاستيك غادي ها. تعرف شوف تفضل هيك. c'est bon c'est bon، هز مع ال dos d'âne راهو بلاصة غلطه حطيتوه فيها. تعاهد مادام قول له ما عادش نستعمل في شيء. ما عادش نستعمله. ما عادش نستعمل التليفون. كله ما عادش نستعمل التليفون ولا نمشي بالكياس على خاطر ممنوع وفيزيتي خالصة. فيزيتي خالصة. ما عادش نستعمله. الهاتف الجوال. الهاتف الجوال. ما عادش لي وقت باش ناخذ تاكسي. لا. نسمع قبل ولا من بعد مدام؟ قبل بريكه ولا بعد بريكه؟ ايش معناها بريكه؟ هو مدام ليش نضحكوا ده؟ قال لك قبل بريكه ولا من بعد بريكه؟ معناها بريكه. بريكه تعرف البريكه؟ شنو هي البريكه؟ تاكل بريكه؟ concours stop عنده 3 سنين من يتخرج ونحترموه. هذه فاتت على رمضان ولا شنو؟ بالله يا عم جديد كان قاعد تسمع فيا في القاعة. نسمع فيك سمير الوطن. هذا السيد يحكي على فاست رمضان كيفاش عديوها رمضان وقتاش تاكلها بريكه؟ نعم في رمضان. في رمضان قبل ولا من بعد مدام؟ قبل. نعديوها هذا قبل بريكه تحب نعديوها عشان نهارك زين مدام. باش نعديو لك ونشوفوا معاه تعدى قبل البريكه ولا قبل؟ بعد البريكه ان شاء الله. اي غزل لي مدام، هاك الكاميرا هنا. هاك الاخرى. قبل البريكه نعديها من بعد. impossible انتم كاميرا خفيه؟ حاجة خفيفة مدام، عشان نهارك زين، ربي يبارك. عايشك مدام، ميرسي. والله كاميرا خفيه، نهارك زين. استناه في رمضان، استناه في رمضان.